سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم في هذا الفيديو غنقدر نقول لكم هذا الجزء الثاني ديال تجربتي الفاشله او تجربتي مع الديتوكس. اولا بالنسبه لهذا الفيديو درتوه على قبل التعليق اللي جاوني في الفيديو الاول. بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو الاول فانا غنقول لكم ملخص عليه. فانا قمت بتجربه ديال الديتوكس وقلت بانها تجربه فاشله معايا انا شخصيا. هضرت على التجربه الشخصيه ديالي، ما هضرتش على شي حد اخر. فدونك انا قمت يعني بروغرام كيف ما كان. وانا نقول بوتيت ما شربتش الماء بزاف، انا كنت نشرب الماء بزاف مي في التعليق صيفطوا لي خصك تشربي 3 لتر ديال الماء. السبور ما كنتش كندير سبور، مي كنت ندير حركات، يعني ما تاش صاد سبور، مي كندير حركات في الدار. كان تمشى بزاف عاد. شفت فيديوهات يقولوا حتى هما بان يعني بزاف الناس هي تيتمشاو ما كيديروش صاد سبور. ف ومنين نزلت للمغرب فانا ما مشيتش ناكل بزاف. نزلت يعني دايره الاحتياط ديالي باش ما نرجعش للبوا الاولاني. منين كنت راجعه وكنت نمشي كذلك في المغرب بزاف، كنت نمشي يعني مسافات كبيره على رجليا. فمنين جيت عبرت راسي نيت في المطار قبل كاع ما نرجع لفرنسا، فلقيت بانني كنوزن اكثر من البوا يعني اللي كان عندي في قبل ما الديتوكس، وتزادني كيلو عليه. فمن حتى هذه التجربه فبزاف الناس يقولوا لي مثلا في التعليق المشكل منك نتيا، قدرتي ما تشربيش الماء بزاف، غادي خصك تشرب الماء سخون. كاين تيقول لي عندك المشكل في الغده الدرقيه، كاين تيقول لي خصك تسال سبور. فبالنسبه السيده اللي قالت لي عندك المشكل في الغده الدرقيه سيري ديري تحليل، فحبيبه هذه يلا ان سيمين باش انا درت لي زاناليز وعندي الحمد لله كل شيء طبيعي وكل شيء بخير الحمد لله. بالنسبه منين شفت هذا التعليق بزاف واول مره كنشوف شي فيديو في يعني هذا التعليق يعني كلشي بحال بحال، فانا تشجعت وقلت علاش ممكن يكون المشكل مني انا، علاش لي ما مشيش ناخذ يعني الديتوكس نعاود التجربه المره ثانيه. ففعلا هو مشيت شريته، كتشوفوا ديجا راه محلول. كاين اللي غايقول لك هذه راه البواطه الاولانيه عاود درت انا هذاك درته عام هادي شهر 7، وهذا عاود درته في شهر 6. واخا تندير الفيديو في شهر 7 ولكن في الاواخر ديال شهر 6 انا خديته اليوم 13 يوم هادي باش كملته. كنت غندير لكم الديتاي عليه ولكن ما حرفش ما ساعدنيش الوقت، وقلت خليت ندير يعني الريزلتا. بقات لي غير وحده من فيبر ما كملتهاش، مي غنشربها ان شاء الله غدا. هنا في تدخل غارسيا وتيغم تقاداو ليا، ها هما تقاداو. وهذا الكتاب، وهذا الويفيرا هي باقي عندي في الكرتونه يلا حليته. هذا حيت عندي جوج الاولاني بريسك نكملو، باقي تنشرب هاد 3 ايام هادي كنشربهم مع الصباح كي تنفيق، وباقي غنكمل غنشرب هذا حتى هو ان شاء الله. هذا باقي يلاه دابا حليته باش نوريه لكم. بالنسبه للالتخالايت هذيك صافي ساليتها تقادات. المهم بالنسبه لهاد يعني لهاد التجربه الثانيه فانا كنت حريصه انهم يكون عندي زيرو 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 غلط. بالنسبه بما ان التجربه الاولى دازت عندي فاشله والناس قالوا لي مشكل منك، فحرصت انا ما يكون عندي والو. بالنسبه انا رسالة سبور ديجا داخله عليها فكانت حاجه زوينه. كنكملوا في العشيه من تيجي راجلي كيقابل لي الولد انا كنت نمشي للصاد سبور. هما قالوا لي خصك ديري واحد 30 دقيقه او 45، انا كندير ساعه اكثر ديال لي كارديو اللي كندير الحركات. دونك ماشي كنت تنعرق، راه كنت راه الشتاء راه كل اللي كانوا غادي نازله ميمان. بالنسبه للماكله فالماكله كنت ناكل يعني بالنسبه يعني مقارنه مع الفيديوهات الاخرين الناس اللي دايرين تما ديتوكس تناكل انا اقل وحده. تندير شويه ديال مثلا الخضره، شويه من الرز، شويه من هذا، يعني داكشي قليل. ما تنديرش بزاف ديال الماكله كي قلت لكم ما بغيتش يعني نوقع عليها نفس المشكل ديال المره الاولانيه. فبالنسبه للسبور درتو. بالنسبه للماكله زعما كنت نصورها ونصيفطها للسيده اللي متبعاني، يعني غاديه بالديتاي مزيان مزيان مزيان. بالنسبه للماء قالك 3 يترو، فانا كنت خديت قرعه فيها 2 يترو وخديت قرعه فيها يترو. كنت نعمرو بالماء، كنت حريصه انني نكملها في النهار، وكنت نمشي للصال سبور وكنبقى نشرب الماء. يعني كنت نشرب اكثر من 3 يترو كل دقيقه، جالسه غاديه واقفه قال تنشوف البيسي اي حاجه كنبدا نشرب الماء. يعني ومن غير هادشي يعني يوم ما تاكلوش وسيمانه عندك الحقي في الغداء وهي شويه، دونك كان صعيب بزاف. اتاي كنحماق عليه انا بليا باتاي يعني من الصغر الا ما شربتوش يعني تجيني شي حاجه ناقصه، الا ما درتوش الصباح خصني نديرو بالليل. دونك جاتني شي حاجه ناقصه مي كملت يعني فخصيت على راسي وكملت يعني قال لك اللي بغى شي حاجه يوصل ليها. ف فريمون كتشوف شي حوايج كتشها سيرتو الا مشيتي عند شي حد تيبقاو ما تياكلوا انت ديري غير هكا.
دونك يعني في هادشي، يعني هادشي كلشي في الاخر تلقى راسك ناقص غير 3 كيلو. فريمون جاتني صدمه. دونك الصراحه انا في تجربتي غنقول لكم بانني ندمت علاش عاود خديته بعد ما كانت فاشله في الاول، وعاود خديته بسبب التعليق ديالكم. مي دابا ما كايناش شي حاجه اللي غتاثر عليا، لانني مواثقه من راسي ومواثقه بانني قمت يعني بالبروغرام باحسن ما يكون. بالنسبه للناس اللي تيقولوا نقصوا 10 كيلو، كاين 12 كيلو، جو سي با واش هادشي فعلا بصح ولا هو غير ترويج المنتوج. فبالنسبه لي انا الواحد من الاحسن يعني منها ما يخسر فلوسه، منها ما يخسرش الوقت ديالو، بلادم تيجوع كيبقى فريمون راه صعيبه تسعي تبقى تشوف الحوايج وتشها. كاين اللي ما كيديرش شيوات حتى انت تكون مثلا هكاك، سيرتو دابا في الصيف. دونك بالنسبه ليا انا من الاحسن واحد يقلل شويه من الماكله، ياكل ولكن كما قال الرسول عليه الصلاه والسلام ما ناكلوش حتى نشبعوا، وما يعني بلادم ماشي يجلس حتى يبقى ياكل حتى وكان يشبع. فالواحد ياكل شويه من كل حاجه، ياكل ما شويه ويحاول يبتعد على الحوايج اللي هما فيهم لي غرا اللي كيغلطوا. وهذا ما كان الواحد ما يحرمش راسو ويتمشى بزاف، يدير صاله سبور، وكي قلت لكم ياكل هي شويه والله يجعل البركه منها. انا خلصت المره الاولى 132، المره الثانيه 119، وماشي مشكل كون كانت النتيجه شي كي قالوا 9 كيلو 6 كيلو 7 كيلو كي تيقولوا كنت يعجبني الحال، كنت نقول كاع الا نقصت كيف تيقولوا هما انا غنعاود نشري مره اخرى. ولكن دونك التجربه الصراحه كانت فاشله. وما كنفضلش انني نعاود نجربه نهائيا. ف هذه هي التجربه ديالي. كنتمنى البنات ان الفيديو ديالي يكون استفدوا منه، وتنتمنى اللي عجبو يضغط على لايك، وما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.